السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد نواصلوا في جافا سكريبت. الفيديو السابق خدمنا عليه فاريابل، والفيديو هذا ان شاء الله باش نخدموا على الفونكسيون. كومون ديفينير ان فونكسيون ان جافا سكريبت. دونك غنمشيو للإيديتور كالعادة لي زيتاب. دونك اللي اون تي اف 8 ونشوزي لانجاج جافا سكريبت. دونك ان فونكسيون دونك مستحسن ديما نديكلاروها في لونتيت هيد بعد دونك بعد ما تعمل HTML باليز HTML بعد تعدى هيد تحط الفونكسيون تاعك، بعدها تعدى البادي وليز انستركسيون تاعك خدمة عندك وتعمل البروجرام تاعك. دونك كيفاش تصير الصار فونكسيون، كيفاش معناها باش نعملو لابيل، كيفاش نعملو ابيل فونكسيون كرياسيون للفونكسيون ومن بعد لابيل كيفاش تجي. دونك بالنسبة للكرياسيون دو فونكسيون بس في كومنتير، وبعدها باش نعمل بيتيت ابليكاسيون تعمل فانكشن ومن بعد تعطي nom de la fonction بعد بالطبيعة عندك فونكسيون ينجم يكون عندك ديوز ارجيومون تخدم بهم، كيما ينجم يكون ما عندكش، كيما عندك ان ارجيومون دو تغوا اللي هو سوفون انت والابليكاسيون تاعك. خليت المجال مفتوح باهي شكل بارونتيز. بعدها الفونكسيون تاعك هنا انتر دو زاكولاد تحط لي انستركسيون تاعك، مش لي انستركسيون. ولا وبعدها صنع الفونكسيون تاعي نحب نعيط لها. كيفاش نعمل لابيل دون فونكسيون؟ كيفاش تعمل انك جست تكتب النون دو لا فونكسيون، جست كي تابي دو بارونتيز معناها كونفيغور ديجا انت كي تكتب النون دو لا فونكسيون هو وحده انا يعمل لابيل لها. دونك نتعداو اون بيتيت ابليكاسيون طبقوا بها. كيفاه مثلا عندنا الباليز تاع نفس الصورة من فوق جست برا باليز HTML، بعد الباليز هيك مش كله منسكيل كما قلنا فونكسيون مستحسن ديكلاريني. عندنا سكريبت language إيجالا جافا سكريبت هكا. فوالا توا نصنع فونكسيون تاعنا نسميوها مثلا فانكشن افيشاج. à titre d'un exemple مثلا عندنا تكست كوم ارجيومون خليناه صافي حل لكولاد. عندي لي انستركسيون تاعي مثلا نعمل فونكسيون نتاعنا تعمل اليرت افيشاج مع فينيتر باش تافيشي لك اليرت تكست. ولا نسكر بارونتيز ان بون فيرغول ونسكر لكولاد نتاع الزون تاع لي انستركسيون تاعك كيما قلت، ونعاود نذكر لي انستركسيون يتحطوا انتو دو زاكولاد. فوالا باهي توا نتعدى نسكر سكريبت باهي. فوالا نسكر الباليز هيد باهي. الباليز بادي، الباليز بادي عندي هاش ريف إيجالا جافا سكريبت باهي بيبون. هذا ميثود اون كليك نعمل الميثود اون كليك واش نعمل
نعملو هاكا نافيشيو الفونكسيون تاعنا هنا. جوست هنا باش نعملو لابيل تاع فونكسيون. دونك نحنا سميناه افيشاج. افيشاج وتوا انت عملت ابل الفونكسيون تاعك السناب. شنو تحب نجم تقول شنو الميساج تحب تافيشي؟ هذا بونجور جو لو مونت. باهي فوالا. باهي اون كليك افيشاج ونسكرو بارونتيز في بون فيرغيل. بعدها نسكر الفاليز ونسكر الفاليز HTML. باهي توا كنشوفو خليت هذا ديجا خليته قلت لكم باش نسخر. كنتبع شوف هنا عملنا لابيل نتاع فونكسيون جست كي ننزل كيف ننزل يعني باش يعمل لابيل فونكسيون تاع افيشاج. شنو تحب تافيشي الميساج نتاعك باسكو هناك صنع الفونكسيون افيشاج لاغريمون نتاعها هنا كومون تكست بارامتر اللي ياخدو. دونك انت كيف بعد باش تنزل ابوتون مش يفيشي لك التكست اللي حطيته هنا. دونك نحيو هذا ونعملو كومونتي مقلقش. دونك كما هادشي قلقنا نسجلو الفيشي نتاعنا باش نعملو اكزيكسيون. توتوريال جافا توتو. HTML باش نعمل اكزيكسيون ويب. اختاروا par exemple لحظة donc face relais ça. donc on supprime voilà هكا فسخنا. دونك فما حاجة زاد نسيتها كان تبدو معايا تركزوا في اللينيا هذه تلقاها ونسيت ما سكرتش الدوبل كود هذاكم. دونك بعد البرومبرجيل عندي دوبل كود نسكرها ونسكر هذا فوالا. دونك عندنا افيش وهكا نسجل الفيشي متاعي توتو جافا وعندي الكود متاعي حاضر اكزيكيتي دون اون ابليكاسيون حاجتك بها. عندك فونكسيون متاعك كما تشوفوا. إذا زاد تحب ديما ترجع للكود متاعك وتحب تموديفي فيه حاجة ترجع فيشي نوتيفايد تحلها بالكود يطلع لك كود سورس دي فيشي. وصلنا هاد الفيديو ان شاء الله يكون كل شيء واضح. اذا فما اي اشكال ولا حاجه مش مفهومه ليش خليها لي في الكومنتات تحت الفيديو واني ان شاء الله في اقرب وقت نجاوبك عليها. دونك ما تنساش تعمل جيم الفيديو تعملوا بارتاج. وان شاء الله الفيديو الجاي باش نخدموا على لي زيفينمون ومن بعد نتعداو لي فورمولير معناها كيفاش عندك مثلا زون دو تكست كيف تنزل يطلع لك مثلا اليرت مثلا التكست اللي دخلته كما انبوت يخرجوا لك مثلا في الفينيتر باش نخدموا دي ابليكاسيون دو سي تيب ان شاء الله في الفيديو القادمين. ما تنساش اذا اول مره تفرج فيديوهاتي ما تنساش تنزل على بوتون سبسكرايب بس تشجعني اكثر ونواصل الفيديوهات ويوصلك لي نوتيفيكاسيون على كل فيديو جدد. دونك وصلني هذا الفيديو وقال لي نقول لكم على بروشين فوا.